الكل يعني متعلق بتدبير الوقت مهما كانت الأمور يعني صعبة. يعني استطعنا أن ندبر يعني أوقاتنا بإمكان أن ننجح يعني في كل شيء. محمود سامورا، مقاول مترجم وباحث في سلك الدكتوراه التخصص القانون الدولي. اليوم سأوضح لكم مساري الدراسي والمهني. أعتبر الترجمة كأداة انفتاح إلى الثقافات الأخرى، وكذلك يعني تمكن عبر الترجمة عبر اللغات يعني بإمكاننا أن نكتشف أو أن نهتم بكثير من المجالات. الترجمة تعطينا الإمكانية أو القدرات للفهم أو لإدراك المفهوم أو المعلومات في كل شيء، وليس الارتكاز يعني في مجال مخصص. أحببتها كذا يعني جدا، ولدي مشروع يعني شركة متخصصة في مجال الترجمة، كذلك لتقديم خدمات اللغات إن شاء الله. في شعبة القانون الدولي والعلاقات الدولية، وبعدين اشتغلت يعني مكاتب الاستشارات القانونية، وكذلك يعني في بعض المنظمات غير الحكومية، وكذلك في مع بعض المنظمات الدولية. خلال هذا العمل يعني اكتشفت أن الترجمة يعني لها أهمية كبيرة يعني في مجال الشغل. أردت أن أحصل على دبلوم ترجمة كذلك يعني في مدرسة الملك فهد العليا للترجمة، وقدمت يعني ملفي وقبلت. شعبة الإنجليزية، شعبة الفرنسية، وشعبة الإسبانية والألمانية. لولوج شعب الألمانية والإنجليزية وكذلك الإسبانية، لابد يعني للطالب أن يكون حاصلا على الإجازة يعني في لغة الإسبانية حسب الشعبة التي يعني يريد ولوجها. أما الشعبة الفرنسية فهي التي تجتمع يعني تستقبل الطلاب من جميع المجالات. درست الكيمياء مثلا في الإجازة، يعني أي تخصص. المهم يعني في هذه الشعبة أن تكون لديك الفرنسية، يعني أن تفهم الفرنسية، وكذلك العربية. في مدرسة الملك فهد العليا للترجمة 4 شعب متخصصة يعني في الترجمة التحريرية، وهناك يعني شعبة إنجليزية يعني متخصصة يعني في الترجمة الفورية، وكذلك يعني هناك شعبة أخرى متعلقة بمجال التواصل والصحافة هكذا. أول شيء هو الاستماع إلى الزبون، وكذلك إتقان العمل في الوقت المحدد كما يقال بالفرنسية يعني avant l'heure, ce n'est pas l'heure, mais voilà, et après ce n'est plus l'heure, quoi. Donc c'est comme ça. أشارك كذلك في بعض الجمعيات يعني لمساعدة الأشخاص الذين يعانون بالهشة، فأقدم يعني مساعدة إما في مجال التعليم، إما في مجال الإجراءات القانونية وكذلك الإدارية. أتحدث هنا يعني بخصوص بطالبي اللجوء الذين يأتون إلى المغرب لطلب اللجوء، لنساعدهم في الحصول على وضعية اللاجئين في المغرب. كما نساعد كذلك بعض الطلاب في إنجاز مشاريعهم في مجال المقاولات بشكل تطوعي. كما تقولون يعني دير الخير يعني تلقاه. الأشياء الرئيسية التي تعلمتها يعني في الجمعيات يعني إدارة الوقت وإدارة الأزمات، وكذلك الانفتاح على الآخرين. خلال عملي في الجمعيات قمنا بالتشبيك مع بعض الأشخاص المهمة يعني بما ساعدني على الاشتغال يعني في المجال المهني. أتذكر أني قدمت ملفي للمفوضية السامية لشؤون اللاجئين في الرباط هنا، يعني للتدريب فقط. والذي استقبلني في ذلك الوقت يعني قال لي لكي تقوم بالتدريب هنا لابد أن تقدم يعني ملفك 6 أشهر من قبل. اتجهت إلى الجمعيات الخيرية، بدأت يعني أقدم الخدمات المجانية لطالبي اللجوء واللاجئين في المغرب. يعني من تلك الجمعية بحث عني المفوضية السامية عبر تقديم الخدمات للأشخاص المحتاجين. حصلت على الحظ للعمل يعني مع تلك المفوضية.
مثلا ترادوس يسهل عمل المترجم. هناك أدوات أخرى ديزابو. هناك مواقع أيضا خاصة مواقع الأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي يوفرون يعني بعض القواعد البيانات غنية جدا بالمفردات. المتابعة أداة يعني أساسي للمترجم، والاطلاع على الأخبار لابد يعني من تتبع تطور المصطلحات في جميع المجالات، لا تفضل أي مجال على الآخر. إذا كنت مترجما تكون يعني مثقف ومتقنا للغات، منفتحا على الثقافات الأخرى، فهذا شيء مهم.